السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم شباب في درس جديد من دروس سنة الثالثة إعدادي. ودرسنا لليوم سي لينيرجي إلكتريك، الطاقة الكهربائية، باعتبارها من المفاهيم المهمة في الفيزياء واللي غتزيدوا تتعمقوا فيها إن شاء الله في السنوات الجاية، خاصة أصحاب المسلك العلمي. وباش نفهموا ونبنيو الدرس ديالنا غادي نتعرفوا أولا على سي كوا لينيرجي إلكتريك، شنو هي هذه الطاقة الكهربائية ولينيتي انترناسيونال ديالها باش كنخدموا، وأيضا نعرفوا علاقتها بلا بويسونس إلكتريك اللي قرينا في الدرس اللي فات، كونيتر سا ريلاسيون افيك لا بويسونس إلكتريك. ومن الواضح أن كلما كان لجهاز بويسونس كبيرة سيستهلك طاقة أكبر. وأيضا غنتعرفوا على بعض الصيغ ديال التحويل باش الحسابات ديالنا للطاقة الكهربائية تكون صحيحة. ومن بعد غنعرفوا كيفاش غنعبروا هذه الطاقة الكهربائية، ونعرفوا هنا دور العداد الكهربائي الكونتور إلكتريك اللي عندنا في المنازل ديالنا، وكيفاش غادي نحولوا المعطيات ديالو لقيمة مادية تتعكس الثمن اللي خاصنا نأديو باش نخلصوا فاتورة الكهرباء، لا فاكتور ديليكتريسيتي. إذا باش ما نطولوش الفيديو ديالنا نبداو على بركة الله. إذا أولا غنعرفوا شنو هي هذه الطاقة الكهربائية. تعريف الطاقة الكهربائية سي كوا لينيرجي إلكتريك. نحاولوا نسقطوها على أشياء كنعرفوها في الحياة ديالنا. الوغ حنا باش نقوم بالأنشطة اليومية ديالنا بشكل مزيان منين كنستمدوا الطاقة ديالنا؟ جواب عادي، كنستمدوها من الأغذية ديالنا، كناكلوا ونشربوا باش أننا تكون عندنا طاقة كافية للقيام بمختلف الأنشطة اليومية ديالنا. سي اكزاكتومون لا ميم شوز بور لي زاباغاي. باش أن اباغاي يخدم بشكل مزيان خاصو ياخذ ليليكتريسيتي باش يقوم بالأنشطة ديالو العادية. مثلا باش البوله تضوي il reçoit de l'électricité. هنا كنقولوا il reçoit de l'énergie électrique، يعني هنا خاصو ياخذ لينيرجي الكتريك ويحولها لواحد تيب اخر ديال لينيرجي، سي لينيرجي ليمينوز. ولا مثلا ان فور فران باش يقوم بالمهام ديالو بشكل عادي شنو خاصو لينيرجي الكتريك ياخذها باش يعطينا واحد اوتر تيب ديال لينيرجي اللي هي لينيرجي تيرميك. هنا تنهضروا على لينيرجي الكتريك. On fonctionne plusieurs appareils électriques à nos maisons pendant une durée bien définie. Ce fonctionnement est accompagné d'une consommation de l'énergie électrique. بمعنى أن الأجهزة الكهربائية اللي كنستعملوا في المنازل ديالنا باش تخدم لواحد المدة معينة كيخصها تكونسومي لينيرجي إلكتريك. وكنظن هنا وصلنا للمفهوم الفيزيائي ديال هاد لينيرجي إلكتريك. ومن بين الأمثلة اللي كنعرفوا ان فير ا روباسي اللي كياخذ لينا لينيرجي إلكتريك وكيحولها لينا لينيرجي تيرميك، الطاقة حرارية. وأيضا اون لامب اللي تتاخذ حتى هي لينيرجي إلكتريك إيضون لينيرجي ليمينوز. وثالثا ان فونتيلاتور، مروحة كهربائية اللي كتكونسومي لينيرجي إلكتريك بوغ فير ان موفمون. الوغ من بعد ما وضحت لينا الفكرة ولمسنا المفهوم الفيزيائي لينيرجي إلكتريك غنشوفوا البعد التطبيقي ليها وكيفاش غنتعاملوا مع التمارين تاعها. الوغ لينيرجي إلكتريك نوتي او. اذا بما ان الحرف الاول ديال لينيرجي إلكتريك هي او، اذا الرمز ديالها اللي غنبقاو نستعملوا عليها هي او. ولونيتي انترناسيونال ديالها هي الجول، وكنستعملوا ايضا الوات ساعه وكتسمى الوات اور. وهذا لو جول شنو هو؟ الا بغيتي تعرف البعد ديالو الفيزيائي هو لينيرجي إلكتريك دان وات كونسومي بوندون اون سكوند، وهو الطاقه المستهلكه ديال واحد وات في ثانيه واحده. وبسهوله باش نحسبوا هاد لينيرجي إلكتريك كنطبقوا العلاقه المباشره التاليه، وهي اول علاقه لينا في هاد الدرس اللي كتقول لنا ان لينيرجي إلكتريك إيكال لا بويسونس ديال لاباغاي في لو طون اللي هو خدام فيه. اذا او إيكال بي فوا تي، مع العلم ان لينيرجي إلكتريك قلنا ان لونيتي انترناسيونال ديالها هي الجول، ولا بويسونس في الحصه الفايته شفنا انها كتعبر بالوات. اما لو طون راه باين معروف الزمن، لونيتي انترناسيونال ديالو هي السكوند. ومن هنا نبغي نفكركم بواحد المساله، ان دائما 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 الا كان الزمن بالثانيه كيعطينا دائما لينيرجي إلكتريك بالجول، اما اذا كان الزمن بلوغ راه كيعطينا لينيرجي إلكتريك بالوات اور. وكما كتشوفوا هنايا الا كان الزمن بالساعه ولا بويسونس بالكيلووات راه كتعطينا لينيرجي إلكتريك بالكيلووات ساعه. الوغ الله عليكم اول حاجه نبغيكم ما تخلطوهاش هي هاد المساله ديال لونيتي انترناسيونال ديال لينيرجي إلكتريك. الا كان الزمن ثانيه كيعطينا لينيرجي بالجول، اما الا كان الزمن بالساعه راه كيعطينا لينيرجي بالوات ساعه. اما رياضيا فبما ان هاد العلاقه فيها ثلاثه ديال المجاهيل يعني كنقدر نحسب ثلاثه ديال الاشياء، يا اما يعطيوني في التمرين لا بويسونس ولو طون ولقى لينيرجي إلكتريك،
يا اما غيعطيوني لينيرجي الكتريك ولو طون اللي خدم في هذاك الجهاز ونلقاو لا بويسونس ديالو، ولا غيعطيونا لينيرجي الكتريك كونسومي باغ لاباري ولا بويسونس ديالو، حنا نلقاو لا دوغي اللي كنخدم فيها. ومن هنا كتولي عندنا علاقه وحده ايكيفالون 3 ديال العلاقات اللي هي E ايكال P فوا T ولا P ايكال E sur T ولا T ايكال E sur P. اذا ندوزو للجانب التطبيقي ونطبقوا داكشي اللي عرفنا. غناخدو 3 ديال لي زيكزامبل. Premièrement, calculer l'énergie électrique d'un fer à repasser possède 220 volts et 100 watts durant 10 secondes. بمعنى حسب لينا الطاقة الكهربائية ديال واحد المكواة تحتوي على لي كاركتيرستيك نومينال اللي كاينين تما مدة 10 ديال الثواني. Deuxièmement, calculer la durée de travail d'un four de 220 volts et 2000 watts qui consomme une énergie électrique de 500 joules. Troisièmement, calculer la puissance d'une machine à laver consomme 1000 joules durant 50 secondes. إذا المعطيات باينة، لي كاركتيرستيك نومينال كاينين، يكفي انني نخرج منهم فقط داكشي اللي محتاج. ونذكركم بالعلاقات اللي عرفنا لحد الساعه، ودير بوست للفيديو ولقى الحل من بعد قارن مع التصحيح. اذا السؤال الاول كنلاحظ ان فيه 3 ديال المعطيات، فيه 220 فولت، فيه 100 واط، وفيه 10 سكوند. المطلوب مني نحسب لينيرجي الكتريك، يعني خاصني لا بويسونس وخاصني لو طون. يعني ديك 220 فولت ما غنحتاجهاش، يعني بتطبيق مباشر للعلاقه غنحسب. اذا E ايكال P فوا T، لو طون هو 10. إذا 100 فوا 10 إيكالا 1000. وبما أن لو طون راه بالسكوند، ألوغ لو ريزولتا اللي غتخرج ليا بالجول. ندوزو للسؤال الثاني. كالكولي لا دوغي. وفاش كنهضرو كالكولي لا دوغي سيتادير لقى لينا لو طون تي. ولكن دائما أول حاجة نبدا بها هي لا غولاسيون برينسيبال ديالي اللي قريت، هي أن لينيرجي إيكالا لا بويسونس فوا لو طون. نحطها هي الاولى، عاد غنستخرج منها ان تي ايكال او ديفيزي بار بي، وفي النتيجه غنلقى ان هي 2000 ديفيزي بار 500 اللي هي 4 سكوند. يعني ديك لا ماشين راه خدامه ليا 4 سكوند. troisièmement مطلوب مني كالكولي لا بويسونس، ولا بويسونس تو سامبلومون في العلاقات اللي كنعرف هي بي ايكال او ديفيزي بار تي، سيتادير لينيرجي ديفيزي بار لو طون اللي هي 1000 ديفيزي بار 50 ايكال 20 واط. ندوزو دابا لي تكنيك دو كونفيرسيون دي زونيتي. الوغ كيما شفنا في الدرس ديالنا راه مبازي على 3 ديال لي غروندور فيزيك. اولهم لينيرجي الكتريك اللي عندها يونيتي انترناسيونال الجول، واليونيتي ايزيال اللي كنستعملو هي الوات اور. الغروندور فيزيك الثاني اللي شفنا هو لو طون اللي تا هو فيه دي زونيتي اللي هي السكوند، المينوت ولور، الثانيه والدقيقه والساعه اللي خاصنا نعرفو التحويلات ما بيناتهم. واخر غروندور هو لا بويسونس، ولكن هذا ما غاديش نهضروا عليه حيت شفنا كل ما يتعلق به في الدرس اللي فات. الوغ نبداو بلينيرجي الكتريك، كيفاش ندوز من الوات اور للجول ومن الجول للوات اور، والتحويل ما بيناتهم من اسهل التحويلات اللي كاينه. غنستعمل فقط التبيانات التاليه، ومن خلالها كنشوف الا كانت عندي ان فالور دينيرجي الكتريك بالوات اور وبغيت ندوز للجول، يكفي انني نضرب ديك لا فالور فوا 3600 في 3600. والعكس كذلك، الا بغيت ندوز من الجول للوات اور يكفي انني نقسم القيمه اللي فيها الجول على 3600 3600. اذا نديرو تطبيق بسيط، عندي 3.4 وات اور وخاصني نحولها للجول. وفي التبيانه عندنا الا كانت عندي الوات اور غنحيد ديك الوات اور وغنحط بلاصتها ضرب في 3600 جول، واللي غتعطينا في النهايه 12240 جول. المثال الثاني، الا كانت عندي الجول هاد المره هادي، اذا عندي 30000 جول خصني نحولها لوات اور. في هاد الحاله يكفي انني نديفيزي باغ 3600 كما هو واضح هنايا، وغتعطيني في الجواب 8.33 وات اور. وهكا ساليت مع الكونفيرسيون اونتر الوات اور و الجول. ولكن كيجيو بعض التمارين اللي تيكون فيهم التلميذ بالرغم من انه عارف التحويل من الوات اور للجول ما كيعرفش يخرج. فحال مثلا كيصادف بلاصه الوات اور كيلقى الكيلو وات اور، ولا بلاصه الجول كيلقى الكيلو جول. في هذه الحاله يكفي انك تحول من الكيلو جول للجول وثم من الجول للوات اور. او كذلك بالنسبه للكيلو وات اور يكفي انك تحول من الكيلو وات اور للوات اور، من بعد تحول للجول. والتحويل من الكيلو وات اور للوات اور سهل، يكفي انني نستعمل الجدول التالي. ومن الكيلو جول للجول يكفي انني نستعمل الجدول ديال التحويل المعروف اللي كنعرفوه في جميع لي غروندور فيزيك. ندوز دابا لو طون اللي تا هو من الامور السهله، ولكن للاسف كتدوخ بعض المرات التلاميذ. فدقيقه فيها 60 ثانيه، ساعه فيها 3600 سكوند. هذه خصها تكون عندك في راسك لاصقه ما فيهاش شك. وغنطبقوا هذا التحويل هذا في بعض التمارين. اكزامبل 23 مينوت خصني نحولها لسكوند، يكفي انني نحيد ديك مينوت ونعوضها ب 60 سكوند، وغتعطيني في النتيجه النهائيه
1380 سكوند. والمثال الثاني فيه هاد المره 1 h et 13 minutes. كنلاحظ ان في هاد الحاله هادي تخلطوا عليا بجوج ما ندوخش، بسيط ساهل بسهوله نلقى الجواب. انا كنعرف 1 h فيها 3600 سكوند و 13 مينوت غنحيد ديك المينوت ونضرب في 60 سكوند، اذا غتعطيني في الاجابه 4380 سكوند. اذا كما لاحظتوا ان التحويل ساهل. بالرغم من هذا معظم التلاميذ تيخطئوا في هذه التحويلات وللاسف كتمشي لهم تمارين اللي عليها نقاط كبيره.